नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, हुसैन जैसा कलेजा। ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا أيها المسلمون، يتوجب علينا أن نلتفت إلى هذه الآية الكريمة المتواجدة في كتاب الله الخالد قائلة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. ويا أيها المسلمون الذين دخلوا في حظيرة الإسلام واعتنقوا أمر الله تبارك وتعالى، اسهروا نفوسكم في بوتقة التقوى حق تقاته، لأن الله تبارك وتعالى قال: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويا أيها المسلمون، يجب علينا أن ننظر إلى هذه الآية الكريمة هي الأخرى، لأن الله تبارك وتعالى يميل طرف الإنسان إلى هذه الآية الكريمة قائلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وينبغي لنا أن نصلي الصلوات الخمس يوما في يوم واحد، ونصوم صيام رمضان، ونحج بيت الله الحرام، ونقوم بالأمور الإلهية، ونتمسك بسنن النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في سورة كاملة مسماة بسورة العصر: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويا أيها المسلمون، اسهروا نفوسكم في بوتقة هذه الآية القرآنية وهذه السورة الكاملة المتكاملة التي تقول لنا: والعصر إن الإنسان لفي خسر. أخيرا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. انطلاقا من هذه الآية الكريمة واعتسام بأسوة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، أقوم بالصلاة والسلام على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع الذين حضروا ودخلوا في هذا المسجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال النبي سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر،
وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر.